مساء الشريف، مساء الفل على حضراتكم. منها يحكى أن كان في غراب، غراب أسود في مكان زي حديقة حيوان مثلا، بس هو قافل على نفسه مش دور خالص. جه في يوم زهق من القعدة واتخنق وقال لك لا يا عم أنا هخرج، أنا شبعت قعدة. أول ما خرج لقى وزة في وشه لونها أبيض بقى، في جري كده حاجة يعني لونها فيها كده شوية. راح بص قال لها طبعا انا عايش في كآبة وحزين وقافل على نفسي، وانت هنا مزقطة يا وزة مروعة على نفسك. قالت له بص انا بقلق منك، او انت غراب وانا بقلق منك بلونك الاسود. قال لها طبعا ما انا بحقد عليك عشان انت بلونين ابيض ورمادي والوان فاتحة ازاي. قلت له انت جاي تحقد عليا وسايب البعبغان اللي هناك ده، انت لو اتمشيت بس كده شوية هتلاقي بعبغان في وشك، تحسبه هو ايه هيسيبني في حاجة. بغبغان الوان ده فين ده؟ قالت له اتمشى قدام كده شويه. اتمشى فعلا قدام شويه لقى البغبغان في وشه. قال له طبعا طبعا انت مزقطف لي هنا. قال له احمر في اخضر في اصفر بغبغان، ايه العز اللي انت فيه ده؟ قال له الله يخرب بيت ايامك، انا عارفك انت غراب ونحس النحس، انا عارفك ابعد عني. انت جاي تحقد عليا انا؟ روح يا عم اتمشى يا عم، روح شوف الطاووس اللي هناك ده، ده الدنيا ملمومه على الطاووس، روح له انت بس. قال له لا اروح لحبيبي ازاي، ما رحتوش اروح. اتمشى شوية لقى فعلا مهربان بقى، هو قفص كبير كده مقفول الطاووس جواه، والناس واقفة اللي بيتصور معاه واللي بيصور معاه وطفل بيأكله زي ما حضراتكم عارفين كده. طبعا راح ياكل بقى وراح يطلع منه. زايد انت الوان في الوان في مهرجانات واحتفالات وعيال واكل، ورايقة رايقة معاك على الاخر ولا عانة يا زميلي. قال له انت بوش امك النحس ده، يا ريتني انا كنت نصك. قال له انت نصي انا ازاي يا عم؟ قال له شوف انا على الجمالي اللي انت شايفه ده والرومك اللي انا فيه ده واللمه اللي حواليا دي اللي اسمها اللمه الكدابه. الناس دي هنا عشان بس تتهرج وتقضي اليوم بتاعها وتعمل هفن كده ويطلع. يا ريت ما انا زيك واخرج ابقى حر طريق بره، وانت تيجي تتحبس حبستي دي. يعني هو الطاووس شايف ان هو كده محبوس مش متعزز او كده. ملخص الكلام عشان ما اطولش على حضراتكم، ان ما حدش عارفه حاجه خالص. حتى كان في اغنيه لميكي اللي هي محدش عاجبه حاله، او يعني ما تحاولش تبقى حد تاني غير نفسك. لا الطويل مبسوط وعايز يبقى اقصر من كده شويه، ولا القصير مبسوط وعايز يبقى اطول، لا الكبير في السن عايز يبقى كبير يا ريته يكون اصغر، ولا الصغير يا رب امتى اكبر. اللي ما عندهاش بيبي نفسها يبقى عندها بيبي، واللي عندها بيبي تقول لك يا رب انا اتخنقت، يا طب كنت بس فرفشت وروقت على نفسي شويه. محدش عاجبه حاله. ينقص